نبدأ شرح المفهوم الأول. الدرس الأول: التكيف والبقاء. أنا إنسان بقدر أعمل حاجات كتيرة جدا. بقدر أكل وأشرب يعني أتغذى، بقدر إن أنا أتنفس، أدخل هوا وأخرج هوا تاني، بقدر إن أنا أتحرك وأجري، بقدر إن أنا أحس إن أنا جعان، أحس إن أنا عطشان، أحس بإن حاجة وجعاني، وبقدر أعمل عملية إخراج إن أنا أخرج الحاجات اللي زيادة عن جسمي. وكمان بنمو يعني بكبر، كنت صغير واكبر واحدة واحدة. لما اكبر اتزوج واقدر ان انا انجب اطفال تانية، يعني بقدر اعمل عملية تكاثر. العمليات دي اسمها العمليات الحيوية اللي بيقدر يقوم بيها الانسان. طب هل الانسان اللي يقدر يعمل العمليات الحيوية دي ولا في حد تاني يقدر يعمل كده؟ فربنا خلق الحيوانات تقدر انها تعمل كل اللي انا بعمله ده، زي الكلاب والقطط، الارانب، العصافير، السمك. النباتات برضو بتقدر تعمل نفس العمليات دي. فيبقى الإنسان والنبات والحيوان اللي بيقدروا يعملوا العمليات دي بسميهم كائنات حية. أما بقية الحاجات زي الكنب، الكراسي، الطوب، الرمل، الأرض، كل الحاجات دي ما بتقدرش تعمل العمليات دي، فبسميهم مكونات أو أشياء غير حية. زي ما أنا بحس بالحر أشغل مروحة أو التكييف والبس هدوم خفيفة، وأما بحس بالبرد بلبس هدوم تقيلة وأشغل الدفاية وأشرب حاجات سخنة. فاللي أنا بعمله ده اسمه تكيف. التكيف هو تغير يحدث للكائن الحي يساعده على البقاء على الحياة. طب أنا إنسان بقدر إن أنا أتكيف، طب هل الحيوانات بتقدر إنها تتكيف مع الظروف اللي حواليها؟ فنيجي نشوف الجمل بيعيش في الصحراء يعني المية قليلة جدا والرملة كتيرة قوي والحرارة عالية جدا، فربنا خلقله إن جسمه عليه وبر يحميه من حرارة الشمس، وإن رجليه أو ساقانه طويلة وقدمه فيها خف عريض مسطح عشان ما يغرسش في الرملة، وإنه يخزن الدهون بتاعته في السنام علشان لما يجوع ومفيش أكل يقدر يسحب منه وما يموتش. والخفاش بينام بالنهار متشقلب معلق رجليه في الفرع الشجرة ولافف جناحاته حواليه ونايم، لأن هو كائن ليلي بيطير بالليل. وعشان بالليل الدنيا ضلمة فهو ما بيعتمدش على البصر إن هو يشوفه ما يخبطش في شجرة، بيعتمد على الصوت اللي بيخرجه، وصدى الصوت ده بيعرفه إن هنا في شجرة فما يخبطش فيها. وزي السحالي اللي عايشة في الصحراء ودرجة الحرارة عالية والشمس قوية، فجسمهم مغطى بالحراشيف وبيروحوا يستخبوا في الظل هربانين من الشمس. وطائر البطريق اللي عايش في القارة القطبية الجنوبية ودرجة الحرارة هناك تحت الصفر والجليد أو التلج في كل مكان، فربنا خلقله إن جسمه محاط بطبقة كثيفة جدا من الريش وطبقة دهنية، يعني أكنه لابس جاكيت جلد ومبطن بفرو عشان يحميه من درجة الحرارة الساقعة أوي دي، فيقدر يعيش وما يموتش. بس عنده رجليه صغيرة عشان يقدر إن هو يمشي بيها على التلج وهي مش مستغطية، فعشان ما تبردش ربنا خلق جواه أنابيب شرايين وأوردة بتبعتله الدم الدافي عشان تسخن رجليه باستمرار، متبقاش رجليه ساقعة جدا. والدب القطبي برضو عنده فرو كثيف جدا يحميه من السقعة ولونه أبيض عشان يقدر يستخبى وسط التلج ويصطاد فريسته بسهولة. فالتخفي هو نوع من التكيف يساعد الكائن الحي على الاختباء بمساعدة لونه أو شكله، زي الدب البني أو الأسود اللي بيستخبى جوه الشجر أو ورا الصخور عشان يقدر يصطاد الفرائس بتاعته. وأنواع التكيف: تكيف تركيبي أو جسدي زي أقدام البطريق وفراء الدب، وفي تكيف سلوكي زي نشاط الخفاش ليلا وهجرة الطيور. فثعلب الفنك يعيش في الصحراء فمغطى بفراء لونه بني عشان يقدر يتخفى وسط الرمل والصخور ويحميه من الشمس، وعنده أذن طويلة تساعد على تبريد جسمه.
فده تكيف تركيبي. أما إنه بيلهث عشان يبرد جسمه فده تكيف سلوكي. أما الثعلب القطبي فيعيش في التندرا حيث برودة الجو، له سيقان وأذن قصيرة تساعد على تدفئة جسمه، وله فراء كثيف ولونه أبيض يحميه من البرد ويساعده على التخفي، ويعيش في جحور ليحصل على الدفء. وقرش الثور يعيش في المياه المالحة والمياه العذبة، وبيعتمد على التباين اللوني، إن هو ظهره لونه أسود وبطنه لونها أبيض، فالأسماك اللي فوق ما بتقدرش إنها تشوفه واللي تحت ما بتقدرش إنها تشوفه، فكده بيقدر يتخفى ويصطاد بسهولة. وحرباء النمر ربنا خلق ليها العينين، كل عين بتتحرك في اتجاه عشان تقدر تصطاد بسهولة، والديل بتستخدمه في التقاط الأشياء، وجسمها مغطى بالحراشيف الملونة واللامعة بتساعدها على التخفي والصيد، والقدم على شكل حرف في عشان تقدر تمسك في الساق بتاع الشجرة، وبتقدر تنفخ جسمها وفمها عشان تخوف الأعداء اللي جايين ياكلوها. أما التكيف في النباتات زي شجرة الصمت المظلي، شكلها المظلي ده زي الشمسية عشان لو أي تلج متكون فوق يقدر ينزل بسهولة. الأوراق بتاعتها صغيرة ومحاطة بالأشواك عشان تقدر إنها تحفظ المية، والأشواك عشان تمنع الحيوانات اللي بتقرب منها إنها تاكلها، والساق بتاعها بتخزن المية، وليها جذور وتدية بتمتد في الأرض ممكن ل35 متر عشان تقدر توصل للمية بسهولة، وارتفاعها عالي جدا. طب ايه اللي هيحصل لو حاول حيوان أكل شجرة الصمت؟ طبعا اللي بيقدر يوصل لها الزرافة فبتاكل منها، والشجرة أول ما بتحس فبتخرج رائحة كريهة تبعتها لكل الأشجار اللي حواليها عشان تعرفهم إن في حيوان هنا وهيجي ياكلكوا، فيبدأوا كلهم يفرزوا مادة سامة عشان الزرافة متقربش منهم. وشجرة الكابوك ارتفاعها عالي جدا جدا، ممكن توصل ل30 متر، ليها جذور قوية داعمة تنمو لأعلى عشان تقدر تثبت الشجرة في الأرض الطينية أو الرملية، وأوراقها لها عروق شبكية عشان يقدر الرياح تمر بسهولة ومتأثرش عليها، والزهور بتاعتها بتنشر رائحة عشان تجذب ليها الخفافيش. وشجرة المانجروف ليها جذور طويلة تساعدها على مقاومة الأمواج. وشجرة الصنوبر فروعها قصيرة عشان ما تفقدش المية بسهولة، وليها أشواك تحميها من التآكل. زي التين الشوكي يوجد أشواك على الورقة بتاعته علشان تحميه من الحيوانات اللي جاية تاكله. ونبات زنبق الماء أو زهرة اللوتس أوراقه عريضة فوق المية عشان تقدر تمتص ضوء الشمس بكمية أكبر. وبكده نكون انتهينا من شرح الدرس، أتمنى تكونوا استفدتوا، ونتقابل الدرس القادم إن شاء الله.